حتى نفهم من الصف الخامس القف قدمه حول موضوع شكر المنعم وشكر النعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم الأمين محمد بن عبد الله خاتم الرسل والنبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سعادة رئيس الاحتفال المفضل وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن أكون معكم في هذا اللقاء الكريم متحدثا عن موضوع شكر المنعم أعظم عبادة. أيها الكرماء، إن الشكر لنعمة مهما كانت النعمة من أعلى المقامات، والشكر يكون باللسان والقلب والجوارح. الشاكرون هم المخصوصون بفضله تعالى، وهم الذين لا يعذبون يوم القيامة. يحب الله تعالى أن يرى أثر نعمته على عباده، فالشكر يكون باللسان والقلب والجوارح. الشاكرون هم المخصوصون بفضله تعالى، وهم الذين لا يعذبون يوم القيامة. يحب الله تعالى أن يرى فالشكر يكون باللسان والقلب والجوارح. الشاكرون هم المخصوصون بفضله تعالى، وهم الذين لا يعذبون يوم القيامة. يحب الله تعالى أن يرى أثر نعمته على عباده، فالشكر من أعلى المنازل وأرقى المقامات، وهو نصف الإيمان. فالإيمان نصفان، نصف شكر ونصف صبر. فالشكر هو الاعتراف بنعمة المنعم على وجه الخضوع، الثناء على المنعم بذكر إنعامه وإحسانه. وإن نعم الله علينا كثيرة لا تحصى ولا تعد، ومننه غزيرة وفضله كبير. فكم من خير أعطانا الله تعالى، وكم من معروف منحنا، وكم من بلية دفعها، وكم من نقمة ردها، وكم من مريض شفاه وعافاه. ولكن قليلا ما يقول العبد الحمد لله، بل نجده يشكر الله عز وجل ويجحد بنعمه، وقليل من عباده الشكور. وقد امر الله عز وجل بعباده فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وقال تعالى ان اشكروا لي ولوالديك الي المصير. ان الله تعالى لا يعذب الشاكرين من عباده، فقال تعالى ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وامنتم. يقول الله تعالى عن صفات سيدنا ابراهيم عليه السلام شاكرا لانعمه. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله يرضى عن العبد ان ياكل الاكله فيحمده عليها، او يشرب الشربه فيحمده عليها. رواه مسلم. ان نعم الله على الانسان لا تعد ولا تحصى، ولكن اهم تلك النعم بل رؤوس تلك النعم هي نعمه الاسلام الايماني. هي نعمه عظيمه انعم الله عز وجل بها علينا، حيث جعلنا من اهل الاسلام والتوحيد. ونعمه فعل معصيتنا، لو اخذنا الله بمعصيتنا لهلكنا جميعا، ولكن امهلنا وستر عيوبنا ومعاصينا، واسبغ علينا نعمه التوبه اليه، وفتح لنا باب التوبه حتى تطلع الشمس من مغربها، وافاض علينا نعمه الصحه والعافيه وسلامه الجوارح، ومنحنا نعمه الطعام والشراب واللباس الجميل. فعلينا نحن المسلمين ان نشكر الله تعالى حق الشكر، ومن اداء الشكر ترك المعاصي والذنوب. فمن ترك المعاصي وعمل صالحا فاحياه الله حياه طيبه، ومن اعرض عن شكر نعم الله تعالى فارسل الله عليهم الطوفان، الامراض والبلايا والمشاكل المتنوعه. فلينظر الانسان اي عمل يختار الشكر ام الكفر، فيجب على الانسان المسلم ان يختار الشكر والصدق والعمل. ومهما بالغ الانسان في شكر الله تعالى لن يوفى حق لقمه واحده من نعم الله تعالى. ندعو الله تعالى ان يجعلنا من الشاكرين والساجدين والقانتين والباكين والراكعين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. والسلام عليكم.